انت تتصرف مع حسن الحلو. خدي بس تعالي تعالي بس تعالي تعالي بس تعالي. يوا يا غضب. يوا يا جزمه. كده. قولي له كده. يوا يا علي. يلا قولي له. حط حاجه. هتحطي ايه؟ هحط حاجه انت مين؟ هتحطي ايه؟ ايه ده؟ من الكلب ده؟ ده لسه ضيف جديد اهو. اهو ضيف جديد مكان مشمش. ما هو مايلو مش موت مشمش؟ مش انت عارف؟ هو مايلو فين؟ مش انت عارفه كده؟ هو مايلو فين؟ مايلو بعناه. ليه؟ كده. انت هتبصي لي كده ليه؟ ده مايلو ده احلى واحد عندي. مايلو ده احلى واحد عندك؟ اه. بس احنا بعناه عشان كان موت مشمش. ينفع يموت مشمش؟ برحت بيت الكلاب كلها. طيب تعالي بقى هنلعبه. نعمل فيديو انا والكلب ده. طب بصي بقى بصي بقى. ايه اللي معاكي في الشنطة؟ عايزة احط حاجة. هتحطي ايه؟ هتحطي ايه؟ حتى ايه؟ الكاميرا بقى. ايه ده؟ ايه ده انت هتبصي في ال ايه ده؟ ايه ده؟ ابا ايه ده؟ ايه ده انت هتحطي مكياج؟ هتحطي مكياج؟ ازاي بقى؟ يا نهار ابيض همر اهو. طب خلي بالك ان الكلاب هتشوفك كده. بس مايلو احلى من همر. انت بتحطي. انا مش ماسك لك المرايه، انا ماسكين كاميرا. كوكو احنا ماسكين كاميرا مش ماسكين المرايه. الكلبه دي جايه تحطي مكياج زي والله جايه تحطي مكياج زي. يلا بقى عشان نخش عند الكلاب الجلدي. استنى. ايه ده؟ ايوه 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 ايوه. يلا اعملي اظبطي المكياج عشان خلاص هنصور. اظبطي المكياج عشان هنصور الفيديو. اظبطي المكياج. ايه ده انت كده ظبطتيه؟ كده ظبطتيه يا كوكو؟ كده ظبطتي المكياج؟ طب خلينا بقى ظهرنا للكلاب كده عشان الناس تشوفنا ولا ايه؟ تعالي بقى نخش عند الكلاب الجولدن الصغيره. هاي في واحد طالع. كوكو كوكو اهو اهو. ايه ده؟ اه ده ولد ده؟ بصي كده. لا دي بنت. بنت؟ اه خدي يلا خدي كده كوكو. بنت صغنونه جميله قوي. يلا خدوني يا حالة كوكو. يا بنت الكلب. حالة كوكو. دي بتبصني ولا ايه دي؟ دي بتبصني دي ولا ايه؟ حلو دي حلو. تخلف شكلي. ايه ده؟ ده لسه صغنونة يا كوكو. حلوة يا كوكو. كندا تعالى كده. شفتي بقى؟ هم فتحوا عينيهم ولا ايه؟ حطوها جوه؟ فتحوا. اه فتحوا فتحوا اهو. فتحوا عينيهم اهو. انت هتشيلها تاني؟ بالراحة بقى. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ نحطها بقى عشان خلاص عشان ايه ما تاخدش برد. تمام؟ استنى فين مامتها؟ مامتها استني نادوا لمامتها؟ لا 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 مامتها راحت السوق وجايه. هتجيب لها اكل. ايوه انت مش مصدقه؟ راحت السوق وجايه هتجيب لها اكل. كوكو على فكره كده انت بتهزري كده قدام الكاميرا. انت بتعمل فيا ايه؟ انت كده بتهزري قدام الكاميرا. كوكو يا عفيف انت بتجي لك كلام صغيره؟ اه شفت بقى يا عم بتعمل ايه معايا؟ يعني تفهم تفهم انا عايزه كلب. ايه ده؟ عايزه واحده؟ اه طب استني انت تمسكها لي عشان انا مش بعرف. انا امسكها لك؟ اهي دي ولد ولا بنت؟ ده ولد ده اوعى كده ولد اهو يلا شوفي شوفي عايز ايه؟ هتوقعيني انا هتوقعيني. قلب بيبي عليا. اعمل عليك حمام بيبي. انت بتمسحيه فيا يا معفنه يا معفنه. بتمسحيه فيا؟ لا لا شو البت بتمسحي فيا البت دي بتاع الكلب؟ اه طب انا زعلان. انت شفت اللي خليتني امسكه؟ مش انا اللي خليتك تمسكيه؟ اه بس انا كده زعلان. انا زعلان. خش معايا. هتخشي تقعدي معاهم؟ طب هقول لك على حاجه يا كوكو. تخشي تباتي معاهم النهارده؟ طب باتي معاهم النهارده. هات معاكم انتوا انت بقى هتدلموا عليا البيت كله وتقفلوا عليا والكلبه بتاعتكم دي تعضني يا شيخ؟ اه لا ده هتخشي تقعد معاكي. دي اصلا دي اصلا مش عارفاني. لا عارفاكي. لا ازاي؟ لا كوكو عارفاكي صدقني. لا انت قلت لي دي مش عارفاني عشان دي هي. انت قلت لي 2 سنه هتعرفني؟ انت عندك كام سنه؟ 2 سنه. لا 5 سنين. مش عارفة. انت عندك كام سنة؟ 5 سنين. عارفة الفيديو؟ انت كده بتهزر. لا لا متوقفش عشان هي ايه يا كندا؟ توقفي. قولي قولي للناس باي بقى. لا مش هقول لهم باي. ليه؟ كده من زمان. انت عايزة تصوري فيديو؟ يا نهار ابيض. طب يلا باي.